يزن جاهز لحتى تصير baby، جاهز لحتى تصير baby يوم كامل؟ بدك تضل اليوم baby. وا وا. يلا يلا يلا. اغراضك، شوف طاقية. اوه لسه بدنا نروح نشتري حفوضات. ايه ومكرونة. يلا يلا قوم قوم، يلا قوم. عن جد لك مو عن جد. يلا لك تعالى هون، امسكوا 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 امسكوا. يلا يلا. بس استسلم بس، يلا خلص بس يا زين. طيب ليش مو زين baby؟ ليش انا؟ اوه شو نسيت العقاب؟ شكله نسيان. تتذكر لما لبسنا زين ال 50 كنزة؟ شو كتبوا لنا المتابعين؟ لازم يزن يصير baby يوم كامل. وهلا قوم على السريع. حتى يا ريت ما كتبوا معي العقاب. اوه كتبوا لك ليك، حتى جبنا لك عرباي وبدنا نطلع فيها لبرا. يلا يلا قوم قوم قوم. يلا استني استني، اول شيء بدي البسه. تعال يلا روح البس وتعال. يوش شو رح يطلع شكلك يزن؟ ضياء. 1 2. شلون طالع؟ ولا ليش خبطته؟ يزن شو رأيك في الأواعي؟ الولد ما يحكي، يقول وين وين. يزن يلا هلا بدك تحبي مثل الاولاد، انزل على الارض. لا لا استنى. بس انا صرت شكلي ما في داعي. بس يزن حبيبي، وبدنا نروح نجيب لك فوط وحليب يوه كورونا ومعطر للاطفال وبودره. يلا يزن يلا بلش. يلا حبي. استنى استنى استنى، مثل ما سوينا لما كان صغير. يلا بابا تعال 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 تعال. يا كغي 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 كغي. بلش، ما عاد في مشي. يلا الحلو صار يحكي، يلا على حبيب قلبي، الحلو صار يحكي. يزن صرت تمساح مو يزن سواها تحته. يزن في ريحة. خلص يلا يلا احبي ما في تمشي. الحلو صار يحبي، صلى على حبيب قلبي. شيلو. يلا هلا بما انه بوبو بدنا نروح نشتري له فوط واكل والعاب للاولاد. ماشي هلا حتى بالعربات. يلا تفضل تفضل. يزن بالشارع بلكي شفنا زهرة. يي عن جد بلكي كانت بالشارع وشافتك. اي والله. يلا يا baby جاهز لحتى نروح نجيب، نروح نجيب فوط. يلا اطلع على العرباية يلا. تعال تعال اطلع اطلع يزن. بيبك يزن، لك شو مالك افرح ولا تذكر لما كنت بيبك شلون؟ انا كمان اكل تين، ليش بس روح؟ ليش بيبك ياكل تين؟ بيبك ما ياكل تين. هلا رايحين نشتري لك اكل الاولاد ماشي؟ لنشوف شلون طعمته. لا لا روح. ماما خلينا نلعب يزن بالالعاب. يزن تعال نلعبك بالحديقة. يلا ليك العالم. يا بيبي يلا. شوي شوي يا بيبك، البيبك ما يوقف. يلا خليه يوقف شوي. ماما خلينا نشلح الطاقية. خلص يلا اشلحها اشلحها. والله انا خجلت عنك. بدنا بعدين البيبك ما يحكي. طيب ليش عم تحكي يا زلمه؟ هاي اكل الاولاد، استنى، وفي هاي كمان، وفي هاي العلب. هلا استنى لشوف هاي يزن، هاي بالتفاح، تجربها؟ هاي بالتفاح. ماما خلص حطي لي هاي. اخذ له هاي، هاي امسك هاي، هاي هاي بالتفاح لنشوف طعمتها طيبة ولا لا. هذيك. طلع لي. اسمع هاي الفوط، انا فوط لازم اجيب له، ما بعرف يا ربي ما بعرف شو هاي. هاي الفوط تبع الاولاد يزن بيبك، انا فوط اختار لك. يزن بدك ببرونة زهري ولا ازرق؟ ازرق ازرق، هو ازرق. حشوط. شو حاط؟ لك انت بيبك، انت بيبك، انت بيبك لا تحكي تمام. لك لا، لك لا، لا تسمع. لا هاي لإلك يزن. امسك امسك امسك. وهاي شو اسمه، هاي لهاي باللون الزهر، لا مو لهاي، هاي لهاي باللون الزهر ازرق. يزن هاي مشان لما تبكي تحطها بتمك تسكت. شو رايك عجبك؟ ايه طبعا عن جد. لك لا ترجعهم، لك الولد ما يقوم ما يقوم. بعد بعد هاي لهاية مشان لما تبكي، وهاي الببرونة. تمام يا زين يلا. هاي الببرونة جبنا له فوط وجبنا له اكل للاولاد، شو ضل؟ ما ضل شيء، امسك. يلا. اجى البوبو على البيت. ماما هلا رح نعمل بوبو. ايه ايه يلا ضياء حط البوبو على الارض. يلا اقعد يا بوبو. خلينا نشيل البوبو ما يحكي، اشر ماسك. يا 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 يا. زين انت رح تطعمي اكل، افتح الاكل. يلا هات انا بفتح لك اياه. مشان تهزوه على رجلكم هلا كمان. وين المعلقة؟ خذ هاي معلقة طعمي. تفضل يلا طعمي. لنشوف شو رأي يزن بالاكل تبع الاولاد. بسم الله. ليش طيب؟ طيب طيب. طعميه كمان، طعميه كمان. هاي كمان وحدة. للبوبو للبوبو. يلا بس بس يلا بس. عم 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 عم. زين طعميه كمان. لكتر كروف. يا زين بدك تاكل انت بوبو. زين طعميه. اعطيني اعطيني اكل من ايدي يلا. كبرها ضياء، خلي اللقمة كبيرة. يلا اخر وحدة، يلا بوبو. كغي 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 كغي. يلا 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 افتح افتح افتح. يلا. طيبة. شو بدك؟ شو بده؟ بدك تنام؟ شو بدك شو؟ لك خلي خلي ابو يهزه، خلي ابو يهزه ما في ينام. بده يهزك. رؤوف اقعد، تعال حط المخدة على رجلك، حط المخدة على رجلك. اتركوا رؤوف، اتركوا. تعال زين. راح راح البوبو. تعال يا بوبو. وين رايح؟ لك شو بدك قول؟ شو بدك؟ بدك مي؟ البوبو ما يوقف يا فهيم، لازم تقعد. شو بدك؟ وين وين؟ شربوا مي. ليش البوبو يشرب مي؟ والله نسيت. يشرب يشرب. شربوا شوي. اقعد اقعد اقعد. هلا بده يهزك رؤوف. وين شو هاي اللي بايدك يا زين؟ هاي لهاي. اسكت. زين هلا مشان تفتحها. لقوم لا. هلا هيك الولد يزحف. عم يسبح ما عم يزحف. حتى ارفع حالك رؤوف، ارفع حالك، ارفع حالك. استنى استنى شوي. يلا هز هز. هز شو؟ استنى استنى. يلا هز. لا زين افتح لها هاي. حط له هاي، حط له هاي. يلا زين. هات اعطيني. رؤوف هزو. قوية قوية. قوية قوية قوية، ما عم يقدر ثقيل. حط له هاي. يلا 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 بوبو. يلا تنام يلا تنام. يا صارت مهجانة. يلا نام يلا تنام. لا هلا عجبته الشغلة، شكله صدق حاله يا زلمة. ايه رجع على ايام الطفولة. يلا نام يلا. هزوا هزوا اقوى اقوى. ما عم يقدر يهز، هيك عم يساوي. خلي زين يهزوا. تعال زين شوي. زين زين انت عم يبكي عم يبكي، حط له لهاي. زين شو رايك انت تصير baby؟ لا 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 ما بدي baby. بلا ليك مثل يزن. راحت المخدة. طلع طلع يا زين. شو بدك؟ شو بدك؟ لك شو عم تساوي؟ لك شو عم تساوي؟ عم يساوي عن جد مثل لما كان صغير، هيك كان يساوي. ولا؟ لك شو صار لك ولا؟ تعال لهون، شو بدك؟ لك لا تنكت يا البوبو، يعرف يشيل هيك يا فهيم. وين رايح؟ بس رايح يخرب الغرفة الثانية. لك وين رايح؟ يزن عم تسبح ماما. شو هالبوبو هذا اللي مقضيها سباحة؟ يا لك ليش هيك عم تنكت رؤوف؟ بس بس رؤوف اتركه. شو بدك؟ لك اترك. لك اترك يزن. هلا الجيران يطلعوا. أمان مشان الله، شو صارت بوبو مزعج يزن. الأواعي كأنه عم ينتقم لأنه خليناه يصير بوبو. بس بس يزن. يزن يزن. لا يزن يزن. لا لا لا, لا. هاي مو بوبو، هاي يا لك. تعال شوفوا، تعال شوفوا عم يبكي يزن. بس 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 انت هيك صرت بوبو مزعج كثير بابا. يا ربي بس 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 بس. بده حليب، بده حليب، تعال نشربه. اي والله صحيح، تعال نشربه حليب. تعال نشربه حليب، يلا تعال. لا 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 لا، وين وين الببرونة؟ لا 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 يا زين زين زين، جيب الببرونة وتعال. معك، اعطيني، تعال. حطوا له، حطوا له حليب بده يشرب. استنى شوي شوي، تعال زين، فكها أول شي، افتحها أنت. يا حرام الببو. لا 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 لا. يلا يلا افتحوه، عم يبكي. ابكي بدون ما تفوت. هات له الحليب. يلا ياي، حاول تسكته. يلا ساوي حليب، ساوي حليب. استنى اغسلها. اعطي لها هاي. بس يلا بس اهدى اهدى، خذ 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 خذ. استنى استنى، اعطي لها هاي، اعطي لها هاي. لا لا. اعطي لها هاي. اهدى اهدى يلا. اعطي لها هاي، اعطي لها هاي. يلا يلا بابا، يلا تنام. اعطي لها. لا لا، ساوي له حليب، ساوي له حليب، يلا بس. خلص خلص، امسك. يلا بس، لا لا لا، امسك، خذ يلا. خذ خذ خذ. امسك. يلا حبيبي. لا لا لك اسكت. حط له، لا لا لا. حط له حليب. يلا. هون هون، حط له حليب. سوي له حليب. لا تكب، لا تكب. شوي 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 شوي. شوي شوي. شوي شوي، يلا يلا يلا. لا يا بوبو، لا. تكفي تكفي تكفي. استنى استنى نسكرها، هات العلبة. هيك هيك هيك. اعطيني اعطيني انا اسوي، اعطيني. وهاي الببرونة صارت جاهزة. تبع البوبو الجوعان، تعال. يا عم يبكي، عم يبكي. شربوه شربوه. يلا اشرب. بعد بعد شوي اشوف. يلا. مفتوحة، ليش ما سكرتيها منيح؟ ليش لازم اسكرها؟ سكرتها سكرتها والله سكرتها. الله يسامحك. كبت كبيت عليه والله سكرتها. ما سكرتيها منيح. وحياة الله سكرتها. يي يا عجبني. هو بده يشرب عليه. لك لا، ما يصير، ما يصير تشرب، ما يصير ماما، ما يصير. هاتوا لنا، يلا. لك شوي شوي. اخيرا بطني صار يجاني، يا الله قديش راكض. تعال. حاول تنيمه. هلا صار دور الفوط. اعطيني المخدة، صعيب والله لبسه فوطة. أول شيء بركي موصل. يا والله عم يجي. او لا عم تشرب. تشرب عن جد حليب على اساس مو بوبو. على اساس ما عجبك اشوف. يمكن موسخ لازم نغير له. تعال تعال، حط المخدة عند راسه. فوطة حط فوطة. المخدة عند راسه. حط. حط المخدة. حط حط المخدة منيح. ايوه. شوي شوي. هات يزن. يا فوطة. استنى. جاهز؟ ارفع رجلك اول. يلا يلا تعال. امسك امسك انت. يلا اشرب انت، اشرب ما عليك، اشرب ما عليك. لبس فوطة اشوف. يا ربي. زين زين تعال امسكه. رجليها اطول مني. زين زين لك زين تعال انت امسك له اياها، تعال. يلا زين امسكها، امسكها انت، لبس الفوطة دي. اخ يا ربي. ما عم تيجي عليك كأنه؟ لا منيحة. جبناها أكبر. لازم جبنة تبع أكبر من 24 كيلو. أشوف. يا زلمة طلع على حالك أمانة، قوم قوم. طلع. يا زلمة. والله شكله مستمتع عن جد بالحليب. يا ده هيك. استنى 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 شوي شوي شوي. يا زلمة قوم وقف. لا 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 يوقف، جيبه على المراية ضياء، جيبه على المراية أمانة، شيلوا شيلوا. ضياء ضياء بالله جيبه عند المراية، شيلوا شيلوا بدي افرجيه حاله شلون طالع. امي صار يوجعني يا ربي. شلون شو رأيك؟ لا تشلحن، ما يصير تحكي انت بوبو، شيلوا شيلوا ارجع بوبو. لك ليش شلحتها؟ لك يا زلمة شو امسكوا امسكوا رؤوف. امسكوا شربوا عليه، شربوا الحليب. ليك رؤوف عم يشرب يشرب. تعال تعال تعال. لك لا لا. شو هالبوب؟ يا الله. لا لا لا. لك لا. اخ. يا ربي. بس بس. لا شربوا شربوا. شو هالبوبو هذا؟ شربوا شربوا. شو هالبوبو المزعج هذا؟ شربوا شربوا حليب. شربوا حليب. بس يلا بس بس خلص يلا. رؤوف خلص علبة الحليب ضياء. يلا بس. يا زلمة عجبتك الشغلة شو؟ حط له حط له الهاي رؤوف. حط له الهاي رؤوف يلا. قم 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 قم. عشان عجبتك انك تصير بيبيك؟ عزاز عجبتك؟ تعال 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 طلعوا طلعوا طلعوا. يلا. شو كان في اغاني لطيور الجنة؟ نسيت والله. هالحلو لا لا شو كانت؟ ما بعرف اغاني. اغاني اطفال؟ ايه اغاني طيور الجنة شو كانت؟ والله نسيت. يا ربي شو كانت نسيت. يلا يلا. بعد بعد عن طريق بعد رؤوف. بعد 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 ما نكت الغرفة. شيل شيل المخدات زين. نوموا ضياء استنى وين المخدة؟ ضياء خذ ضياء خلص يا ببك لا تساوي هيك. يلا نوموا يلا تنام يلا تنام لا اذبح لك طير الحمام. نم يا حمام لا تهدي لا اضحك عيا زلينا يا زن يا زن حندقة شعره حيلة ومنقة يلي حبوا يصفقوا كف. لا لا حطوا له هاي. يلا يلا صار وقت تنام يا بوبو نوو خلص نام. يلا بس تركوه بعد صار وقت ينام بس بس. خذ ضياء عطيه عطيه حليب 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 حليب. يلا حليب حليب. بس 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 اشرب اشرب يلا. صار وقت ينام الببو رؤوف خلص. يلا تنام يلا تنام اذبح لك اذبح لك. يا ضياء عن جد نام. شيلوا شيلوا بعد بعد. والله شكله تعب عن جد. شيلوا حطه بالغرفة. لا والله وعجب التحدي كمان. شيلوا كله بكفة والفوطة بكفة يا ربي. اوف صار نوم. بسم الله. يا زلمة يا فاق الببو. بس فاق الببو. قوم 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 بس يلا خلص. فاق الولد. بدك الشغله وقف. فاق الولد شيله شيله. بس لا لا خلص. شيله يا زلمة. شيله شيله. يا زلمة يا زلمة يا زلمة عجبت عجبت. بس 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 يلا بس بس يا زلمة بس بس عمري. يا زلمة يلا بس طلع علي. طلع علي. عجبك انه صرت بوبو؟ تحدي كان كثير حلو ما خلص. خلص يا زلمة ليك صارت الدنيا ليك. بس بس يلا اشلح. ايه برا ما كان عاجبك. ايه ماما وقت العالم كلمة طلعنا علي. مشان هيك وبالبيت شو رأيك انه انت صرت بوبو يوم كامل؟ شلون هالتجربة؟ يعني اعطيها 100%. يوز ده يوز 100%. برا برا يعني قولي يوز ده الصفر. برا كله عم يضحك عليه ويطلعوا عليه. يعني حبيت الفكرة. زين شو رأيك انت كمان تصير بيبي ليوم كامل؟ هي عقبت انا اقولها. مبلا. انه خليه يضل يوم كامل برجل وحده. رجل وحده؟ يا ما اكبر. بس بس يلا. اي حدا عنده افكار جديدة وغريبة يكتب لنا اياها بالتعليقات. اكتبوا لنا بالتعليقات. على زين. لا زين زين جاي على بالي. تعرفوا صحيح استنى، زين جاي على بالي اعمله عجوز ليوم كامل. اعطونا رايكم بالفيديو، اعطونا رايكم بالفكرة. ايه ايه تعرفوا اذا حبيتوا هالفكرة انه زين يصير ختيار ليوم كامل اكتبوا لي بالتعليقات شو رايكم. والله مبلا مبلا يلا او مبلا لا. وهيك كان فيديو اليوم، ما تنسوا تحطوا لنا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتضلوا كثير بنحبكم. Bye.